ما زال مستمر. لا حبيت. وجعش داوي. ترى اثنين هناك واحد هني واحد. حلو اعطي بط. يا سلام سمعني هناك. وين بدأ. حبيت شباب. الله لا يفرقنا. انا غلطان مخليهم يعني يشاركون بنفس المكان، واحد يمين واحد يسار، ابغى سماعات يا جماعه والله مو قاعد اوزع ولا قاعد اسوي ميكس، خلاص عاد انت بعد خلاص. الله يعين البنت اللي بتصير مرته وجع يعني شنو امها داعية عليها لدرجه بتنام يوم راسها صوت غساله سمعوا. حلو انا سمعت شخير يا حبيبي بس مثل شخيرك الزفت ما سمعت. روح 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 كمل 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 الله يوفقك كمل. باكر ان شاء الله راح احاسبك، انا ما راح احكيك الحين. انا علمك. انا علمك. انا علمك لا تسوي لي شيء. على فكرة عندي غرفة بروحي فوق بس شو المشكلة؟ شو صار؟ شنو خلصوا الملابس؟ عندي غرفة فوق. انا ما ادري شنو صوت اللي طلع هذا المهم عندي غرفة فوق بس ما راح انطر الهاوس كيبنج يسوونها وكذي فخلنا يعني وهذا ان شاء الله كله اجر يا رب. الحمد لله حسنات كلها حسنات. هذه استمر استمر يا شباب. فجأة سكت شكله ما يبي الأجر.